ليش بطنقره؟ كل شي ما بيه. زعلانة علي من يا بعد قلبي. زعلانة على الفقر. جبتك حلويات؟ حلويات، قشمر بالحلويات يا حياة مو حلوة. شامية. ما اريد. number 1 اسمها. شنو عايزت لك؟ كاكاو. ولا كاكاو. جبتك حلويات بلف، تبيعين ثقل ليش؟ بلف بلف قشمرني بلف. والله العظيم انت مو مال واحد يهتم بيك، انت مال نعال وعلى راسك تكون ده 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 ده. يلا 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 يلا، راح راح. ليش وعلى العيشة؟ عليكم. عيشه الدشره. مو ذاك يا فقر فقر. ها؟